السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في الحصه السادسه من الدروس السابقيه. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نصوبوا واحد جينواز بلون. كيف ما ديجا شفنا كيفاش صوبنا جينواز نوار، ومن بعد غادي نشوفوا وحده من لي ديريفي ديال لا كريم باليسير. كيف ما كتعرفوا المشتقه ديال الكريم باليسير كاينه 4، كاينه كريم ديبلومات، كاينه كريم موستين، كريم فرونجيبان، كريم شيبوست. اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله كريم ديبلومات، طريقه سهله مبسطه، وغادي نشوفوا حتى المكونات ديالها. دونك بالنسبه للجينواز غادي نحتاجوا 250 غرام ديال سنيده، 250 غرام ديال الدقيق لا فارين، وغادي نحتاجوا 8 ديال البيضات. بالنسبه للماتيريال اللي نحتاجوا اون بلاك ديمونسيون ديالها 60 على 40، يعني اللي غتكفينا لهاد الوصفه هادي. غادي نحتاجوا ايضا سباتول، دونك باش نحاولوا نيطاليو هذيك لاباط ديالنا. بالنسبه للباتور اللي عنده ديسپونيبل بيان سور نحتاجوا الباتور باش نمونطيو، سينو نحتاجوا غير اون باسين يعني صغيره، وغادي نمونطيو مانيوالمون باليد. دونك حنايا باش نربحوا شويه ديال الوقت غادي نستعملوا الباتور ديالنا. دونك اول حاجه غادي نديروا الجينواز طور، يعني باش نحصلوا على واحد لاباراي اللي هي هوموجين. ابخي غادي نزيدوا السكر سمول اون بلوي. دونك نزيدو السكر سمول ديالنا اون بلوي. كيف ما ديجا شفنا لا جينواز نوار، نخلو لاباري كتمونطا جيسكا دو طونسيون ديال واحد دوريبون على لو بيك. بيان سور لا كولور ديال لاباراي لا كولور تبدل من لا كولور جون كتولي لا كولور بلونش. Bien sûr, nous pouvons remonter la page de l'enseignant et maintenant prendre en considération que la fonction qui est masquée. Donc comme ça, باش نغارديو هذاك الريكومونداسيون دو فوليوم اللي درنا لا page de l'enseignant. دونك الجينواز هنا بدات توجد، لا كولور شونجات ليها. فوالا دونك لو بيك كاين. غادي ندوزو نشوفو كيفاش نزيدو الجينواز ديالنا، كيفاش نزيدو لا فارين. دونك لا فارين من الأحسن أننا ندوزوها في واحد لوطامي، دونك باش ميبقاولناش هاد الحليبات ديال الدقيق. علاش ما غربلتهاش الأول، دونك جوست باش نربحو شوية ديال الوقت ندوزوها في لوطامي ديريكتومون فوق لاطاط ديالنا. فوالا دونك باش ندخلو كيف ما تنقولو لا فارين للبيض ديالنا غنحتاجو واحد سباسيول لي اون بوا لا اون بلاستيك اليمونتير. فوالا دونك تنحطو الجينواز ديالنا كيف ما ديجا درنا من تحت الفوق، على اساس باش نحافظو على لو فوليوم اللي حصلنا عليه. دونك هذاك هو اللي دخلنا على لاباراي. بالنسبه لاباط جينواز سواء كانت بيضاء سواء كحله، دونك لا ميم température يعني le même degré مع لا ديغي نفس الوقت.
دونك 180 درجة حرارة 10 ديال الدقائق. فوالا دونك هكا تنكونو وجدنا جينوا زينه. دونك بهذا الشكل هذا غادي ندوزو نيطاليو لاباط جينوا زينه فوق اون بلاك ابخي نديرو لها لا كويسون ان شاء الله. دونك دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نيطاليو جينوا زينه. باش نيطاليو جينوا زينه بيان سور نحتاجو اون بلاك كيف ما ديجا شفت في الاول ديال الفيديو ان هذا العبار هذا غادي نحتاجو ليه واحد الطوال ديال 60 على 40 سنتيم. دونك غادي نحتاجو اون بلاك، غنحتاجو بيان سور لا باسين اللي ديجا فيها لاباراي، كما نحتاجو واحد لا كون دونك بور راكلي هاد لا باسين و سباتول بور ايطالي لا بات ديالنا. فوالا تنكورنيو الباسين ديالنا. ابخي كنطاليو لاباط ديالنا. دائما ناخذ الاحتياطات ديالنا الكامله باش الجينوا زينه ما تطيحش وخصنا نكارديو لها الفوليوم هذا. كيف ما قلنا الجينوا كتطيح بجوج ديال المراحل. نمو فاش كندخل ليها على طاري، المرحله الثانيه نمو فاش كنيطاليها دون اون بلاك. دونك تنمشي معها غير بشويه بهذه الطريقه هذه حتى كنعطيها لا فورم. ايفيتيو ما امكن اننا نكرتو سباتول ديالنا في لي بور ديال لا بلاك. دونك علاش يقدروا يتحركوا لنا هاد الجداد هما الولا على الجهه. دونك دائما تنحاول ما امكن نكورني السباتول ديالي في لو سونتر ديال لا بلاك. دونك غادي ندوزو لا كويسون 10 ديال الدقائق، من بعد غادي نشوفوا كيفاش نديرو لها الروسيو ديالنا. من بعد ما درنا جينوا زينه طيب دونك غنستغلوا الوقت وغادي نصاوبوا الكريم ديبلومات. لا كريم ديبلومات كيف ما شرحت في الاول ديال الفيديو هي مشتقه من المشتقات ديال لا كريم باليسير. دونك سافو دير انا لا كريم ديبلومات كتكون من لا كريم باليسير كنزيدوها اون كريم فويتي وكنزيدو لها كريم ديبلومات. دونك كريم باليسير كولي ملي كنقولوا لا تاع كولي سافو دير كريم باليسير فيها لي فوي دو جيلاتين وغادي نزيدو لها لا كريم فويتي. دونك بالنسبه لنا روسيت غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب، كوز دو فاني، 100 غرام سكر سمول، 50 غرام ديال البودره كريم وجوج ديال لي زو اونتي. دونك نص لتر ديال الحليب فاني ماشي بالضبط نستعملوا هذا الكوس هذا، نقدروا نستعملوا فاني سكر فاني اون بودر دونك فاني ليكيد. عندنا سنيده 100 ديال غرام، عندنا لا بودره كريم باتيسير 50 ديال غرام، وعندنا جوج ديال البيضات. بالنسبه لطريقه التحضير اول حاجه غادي نكراطيو الفاني ديالنا غادي نديروها في وسط الحليب. ابخي غادي نلوحو كلشي فوق البوطه. دونك نقدروا نقطعوا واحد المورسو ديال الفاني ديالنا. ابخي غادي ندوزو في واحد الباسوار قبل ندوزو نباسيو شينوا. دونك لو لي ليبيليسيون كيف ما ديجا شرحنا لا كريم باتيسير دو بريفيرونس. دونك اول حاجه نخلطوا لا بودره كريم مع سكر سمول، ما غيعطينا حتى شي ريزولتا، ولكن غادي نربحوا واحد لاسيوس انه نيفيتيو داك الحبيبات اللي كيوقعوا لنا الا زدنا لا بودر كريم باتيسير على واحد ليكيد. دونك كنعطيو واحد لو ميلونج بحال هكا. دونك ابخي كنزيدو لي زو ديالنا. دونك بالنسبه للبيض كيف ما ديجا شفنا في لي فيديو الاولى اننا في لا كريم باتيسير نقدروا نحتاجوا 8 ديال البيضات في لترو، باردون 4 ديال البيضات في لترو، كما اننا نقدروا نحتاجوا 8 ديال لي جون دوف
اولا نقدروا نحتاجوا 4 ديال لي جون دوف وجوج بيضات دونك على حسب الميزون بلاص اللي عندنا موجوده او بغيتي نكون في الدار. دونك انا استعملنا جوج ديال البيضات الا ما عندناش لي جون دوف. كنبقاو نبلونشيو لاباري ديالنا حتى كيتبدل ليها لا كولور. كيف ما كنعرفوا ان لي جون دوف الدور ديالهم انهم كيعطيونا لا كولور جون او ميم طون وما كيوميسيفيون سافير كيعاونوا لا كريم انها تشد لا كونسيستونس ديالها. دونك غادي نبقاو نبلونشيو لي جون دوف ديالنا بهذه الطريقه هذه بما يوجد لنا الحليب ونرجعوا نكملوا لا تيكنيك. دونك الحليب ديالنا وجد ا ليبيليسيون غادي نحاولوا نزيدو شويه بشويه بيان سور كندوزو في الشينوا. دونك بيان سور كان ايفيتي انني باش ما نبقاش في هذيك لا كومبيناسيون ديال لي زو سيرتو الا كديت الحليب كله هو سخون يقدر يطيب ليا البيض. سيرو الا كانت هاد العمليه انها كومبليكي عليكم نحاول ندوز الحليب هو الاول في واحد الشيء ندوزو بعد راسين نصفر عاد نبدا ندير كله في الطابله. فوالا دونك لي كوز ديال الفاني ديالي كنزيدوهم. بعد كنرجع كلشي لا كاسرول. دونك لا كويسون دونك لا كريم باتيسير كنحتاج لنا من 2 حتى 3 ديال الدقائق جوسكا لا كونسيستونس ديالها. دونك ابخي غادي ندوزو ديريكتومون نديرو لا جيلاتين باش تينا كريم باتيسير كولي. دونك تنخليوها حتى كتبرد بيان سور دو بريفيرونس نديرو لها برودكسيون رابيد اولا كنديرها فواحد الباتور. دونك العمليه كتسمى فاني كريم. كنبردو لا كريم ديالنا اولا اون صوص اللي هي ديجا سخونه. تنحركو بهذه الطريقه هذه حتى كتجمع لينا الكريم باتيسير ديالنا. دونك لا كريم ديالنا كيف ما كتشوفوا تجمعت. دونك غادي ندوزو ديريكتومون دابا نديباراسيوها فواحد لا باسين وغنزيدو ليها الجيلاتين ديالنا. دونك دائما كنحاول نستعمل واحد لاكون. دونك في حالتي الا كانت لا كريم بيان سور ما لصقناش في الفون ديال الكاسرول. فوالا دونك دابا غادي نقومو بالعمليه ديال التبريد ديال هاد لا كريم باتيسير كيف ما تنسميوها بلو تيرم بروفيسيون كنقولو فاني كريم ولا فاني صوص. صافي غومي واحد لاصوص ولا واحد لا كريم جوسك لا البروديسمون ديالها بيان سور كتكون سخونه. دونك حنايا قبل ما تبرد لينا لا كريم ديالنا غادي نزيدو ليها الجيلاتين اللي في السيترون كنحتاجوها مع ديال الورقات ديال الجيلاتين بيان سور ديلايي في الماء بارد. دونك تنديروهم في الماء بارد بيان سور الماء خصو يكون فيه شويه ديال ليغراسون باش نحافظوا على لا كونسيستونس ديالها. دونك الورقات تبقى ليا واقفه واحد شويه ما تذوبش. دونك تنحاول نعبيهم هكا شويه في الماء دونك حتى كيطلقوا كما كتشوفوا هنايا. دونك تنحاول نفيريفي لي في الجيلاتين ديالي واش كلهم مطلوقين اولا مازال شي مورسو ديال القص. دونك ملي كنحصل على هاد النتيجه هادي كنحاول نيكوتي هاد الجيلاتين ديالي مزيان. ابخي تنلقاو في لا كريم ما حدها سخونه. دونك فوالا تنغمي بهاد الطريقه هادي حتى كنحصل على الخليط اللي هو متجانس. دونك كتولي لنا اون كريم باتيسير كولي. لا تيرم كولي سافير كريم باتيسير فيها لا جيلاتين. بيان سور باش ايفيتي المشاكل اللي نحيد عليها الشك
من الاحسن اننا ندوزو لا كريم باديسير ديالنا بعد ما كندير الجيلاتين كندوزها فواحد الصفايه دونك باش كنتاكد ان الجيلاتين كله داب ما كاين حتى شي كور ايترونجي اللي يقدر يخسر ليا دونك لا كريم ديبلومات ديالي. دونك غادي نخليو لا كريم باديسير ديالنا حتى كتبان بيان سور كريم باديسير بولي كيف ما قلنا سواء كنديروا لها لا ريفروديسمون رابيد سواء كنخليوها فواحد البوتور وكنخليوها تدور فواحد لا تمبيراتور اون 34 كنقولوا فاني اون صوص ولا فاني اون كريم دونك لوبجيكتيف هو لا ريفروديسمون ديالها. دونك حنا غادي نخليوها تبدلوا لها لا ريفروديسمون رابيد ابخي غادي نشوفوا كيفاش نمونطيو لا كريم فويتي ونخلطوها مع لا كريم باديسير ديالنا كولي باش نحصلوا على كريم ديبلومات. دونك من بعد ما صفينا لا كريم باديسير ديالنا بيان سور اللي هي كولي بفيو دو جيلاتين دونك دابا غادي نحطوها في الثلاجه تبرد دونك دو بريفيرونس اما كندوزو واحد لاكوش خفيفه ديال الماتيغ غاس دونك الزبده ولا الزيت على لا سيرفاس ديال لا كريم بور ايفيتي لو كروتاج باش نيفيتو ان الهواء يتواصل لينا مع التوجيه ديال لا كريم وتكون واحد القشره اولا كنديرو واحد الطريقه اللي هي بلو براتيك دونك مورسو ديال بابي فيلم ديالنا فوالا تنحاولوا ندخلوه دونك بحال كنديرو واحد لو كونتاكت ما بين لا كريم باديسير دونك هذا البابي فيلم باش ما كنخلوش الهواء ديالنا دونك اللي عندنا موجود في لاتولي انه يتواصل لينا مع لا كريم. دونك كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه دونك سهله وسريعه. دونك فوالا نديرو واحد الكونتاكت كيف ما كتشوفوا هنايا واحد يعني تنواصل بابي فيلم ديالي مع لا كريم باديسير دونك من بعد غادي نديرها في الثلاجه بيان سور باش بالنسبه للجينواز دونك بعد ما خرجنا من الفران بيان سور حطينا خصنا نحطوها فوق واحد لاكري دونك باش تبرد لنا مزيان لا بيريود كتسمى لوغاسيسمون دونك من الاحسن لان كي تبرد تنحاولوا نحيدوا لها دونك هاد البابي كويسون بشويه كنفيريفي انا الجينوزه ديالي ما بقى لي لاصق فيها حتى شي مورسو ديال كاريت فوالا. من الاحسن تنقلبوا على الظهر ديالو كيف ما كتشوفوا على الجهه اللي هي نقيه دونك الجهه اللي كانت لاصقه الجينوزيه هذه دونك كنديروا على الجهه النقيه وترجع على الجينوز ديالي كنديروا هي الصحيحه ديالها. الا بغينا نديرو بها بسكولولي كيف ما شفنا في الفيديو مؤخرا دونك كنشوف القياس اللي بغيت وكنخليها على هاد لابارتي هادي دونك هنايا غادي نوجدوها للفيديو المقبل ان شاء الله باش نصورو بها واحد لونترومي اللي كيتسمى لي كيوي دونك فاسون فريزيي اللي كتكون الباط جينواز بلون كريم باديسير كولي زائد كريم فويتي اللي كاتينا اون كريم ديبلومات مع كيوي دونك فليبور دونك غادي نديروها في هذا القالب هذا دونك غادي نبريباريو هاد الجينواز ديالنا نوجدوها باش نحاول ما بامكان طراسي ثلاثه ديال بادون جوج ديال لي ديسك تيكونوا يونيفورم لان لونترومي فريزي ولا كيوي كيتعاملنا مع لي زونترومي كلاصي ما تنديروش فيه ثلاثه ديال الجينوزات ولا ثلاثه ديال الطبقات ديال البسكوي كنديروا فيه جوج ديال الطبقات نقدروا نستعملوا جينواز نقدروا نستعملوا نوترو بسكوي ان شاء الله غادي اولا الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نشوفوا واحد بسكوي فينونسي اللي نقدروا نستعملوه اما هو اما لاباط جينوازينا دونك نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. نتمنى ان لاباط اللي شفنا اليوم لاباط جينواز دونك اللي عاودناها المره الثانيه الوان تكون واضحه وسهله في المتناول. كذلك لا كريم اللي شفنا اليوم يعني كندخلوها من المشتقات ديال لا كريم باديسير اللي هي لا كريم ديبلومات اللي كنعاود نذكر انا كتكون من كريم باديسير دونك روسيت كلاسيك يعني روسيت عاديه كولي بلي فيو دو جيلاتين نسيطرو درنا فيها هذه الورقات جيلاتين من بعد غادي نزيدو عليه لا كريم فويتي دونك هادشي غادي نشوفوه في الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش نقدروا نمزجوا بين واحد لا كريم واحد لاباط ونحصلوا على واحد لونتروبي اللي هو كيوي دوت فيه اعتدال. السلام عليكم.